السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله راني باغا ندير معاكم مقروط نتاع المقله. نبداو على بركة الله، بسم الله. بهاد الغرفيه نعبر 3 غرافه كيما هاك عامرين تاع سميد متوسط، نعبر 3 كيما هاك. نزيد عليهم مغرف سكر، ونزيد شوية قرفه، غير شوية ما تكثروش، ونزيد مغرف لافاني ونص مغرف ملح. نخلطوا النواشف كاع مع بعض. نزيد 3 مغارف تاع فرينه ونخلط. ونعبر كيما هاك كيلة نتاع سمن ناقصه صبع عامرة، ناقصه صبع كيما هاك. نخلطها كاع مع بعض. ما نحكوش السميد مع السمن، غير نخلطوه، ماشي كيما الشامية، غير نخلطوه هكا باش يتلمد كاع المكونات مع بعضهم. نحركو كيما هاك مليح. نجمعو كل شي مع بعض، نلمده كيما هاك ونخليه يبات ليلة. هو التمر غسلته ونقيته ودرت له الجلجلان وقلعت له العلفه نتاعه. الجلجلان هذا نحمصوه في النار، ونزيده شوية تاع قرفه، ونزيده مغرف صغيرة نتاع كبابه كيما هاك، ونعجنه مليح باليد حتى يدخل داك الجلجلان في التمر. نعجنه حتى يدخل الجلجلان في التمر هاك مليح. ها هو التمر راني عجنته مليح، لمته كاع مع دوك التوابل ومع الجلجلان. نزيده مغرف كيما هاك نتاع زبدة ولا دهان، ولا اللي بغات دير الزيت دير الزيت، غير باش يطرى شوية كيما هاك. ونعجن مليح، نلمده. ها هو راني عجنت الدهان مع التمر حتى طرالي كيما هاك شوي. نجيب كيما هاك الماء وندير عليه العطر هذا l'extrait نتاع مزهر. وندير هنا نرش شوية ونعجن باش يجيني التمر شوية رطب، ما يجيش قاصح. نزيد شوية مزهر والماء، واللي بغات دير مزهر دير. نعجن ونرجع معاكم للمقروط. ها هو السميد نتاع المقروط اللي بيته ليلة كاملة، ها هو نشف معاكم، ها هو ناشف. نحله معاكم كيما هاك، نحله كيما نحلو الطعام. شارب الدهان وشارب شرب مليح. نخلطه معاكم كيما هاك ونبداو في تحضير المقروط. درت هنا في الغرفيه الماء ومزهر، نبدا نرش كيما هاك، نرش غير بشوي ونخلط غير بصباعي هاك، غير بصباعي كيما هاك، ندور باش تلمد معايا العجينة كيما هاك. نزيد غير رش باش تلمد معايا المقروط. غير بالصباع. نزيدو شوية كيما هاك الماء ومزهر، نرش وما تعجنوش، غير لمده كيما هاك. نقعد غير كيما هاكا نلمد فيه، ما نعجناش، ما نعجنش كيما هاك، غير هاك حتى يتلمد لي، يتشكل لي كويره. نخليه شوية يرتاح كيما هاك ونرجع معاكم. هنا بعد ما تلمد لي الخليط كيما هاك، نلقاه شوية نشف، ها نزيد كيما هاكا شوية، نرشوه بشوي ونلمده كيما هاك، نلمده مليح. ها هو عندي السميد بعد ما تلمد لي، لمده غير شوية كيما هاك، غير شوية كيما هاك. الا جاني كبير قسمه على زوج كي هاك. نلمده كيما هاكا. خص نقادوه كيما هكا باش ما يجيناش نص مسرح ونص عوج كيما هكا. الا جاونا هاد التشققات هادو نبلعوهم غير كيما هكا. نجي هنا ونحله كيما هاك، نجيب التمر ندير هنا، ندير له هكا، ونبلعوه كيما هاك. ونلوي كيما هاك. كي يجوني التشققات هاك ندير لهم غير هاك باش ما يبانوش. ونجيب الطابع هذا ودا ولا اي شكل عندك نحطه كيما هاك ونطبع. نقلع هاد الجوانب اللي من هاد الجوانب كاع نقلعهم ما نخليهوش باش ما يخسروليش الشكل نتاع المقروط. نسرح كيما هاك بالموس. كي هاك ونبدا نقطع كي هاك. وندير كيما هاك الموس لتحت ونجبد كي هاك. نجيب كيما هاك وحده معاكم، نديرها ونحط كيما هاك. دايما هاد الجناب ندير لهم هاك على الطابله باش ما يقعدوش كيما هاكا. نكمل معاكم كاع كيما هكا الحبات تاع المقروط ونرجع ليكم. قطعته كملت كاع الحبات ونديه يتقلى. هنا راه عندي الزيت درته على نار شوي ناقصه، خليته حتى سخن مليح، درته على النار ناقصه ونبدا نقلي المقروط نتاعي كيما هاك. ما نحركهاش، نخليها يتقلى غير هكاك في الزيت حتى يحمر. وراه حمر لي المقروط، درك نقلعه. ها هو نقلعه معاكم هنا. نزيد معاكم حبات، نكملوا كاع الحبات اللي عندي ونمشوا على طريقه التعسال. ها هو خليته برد، ونجي هنايا نديره في العسل ونخليه يشرب شوي، خليه يشرب كيما هكا شوية واحد 10 مينوت هكاك، ونرجع معاكم. ها هو المقروط بعد ما عسلته درت له شوية قرنفل، حبه قرنفل ها هي، وشوية نتاع جنجلان، ونقسم معاكم حبه تشوفوا. ها يجي رطب وهشيش ومعسل من داخل. وفي وصفه اخرى ان شاء الله.